أكبر طيارة في العالم تقلع وتهبط بسلام، وأيضا الشخص التقني اللي كان متحصن بالسفارة خلاص مسكوا الشرطة وانتهينا من الموضوع. وأيضا بالتأكيد حنتكلم على القمر الصناعي الأول اللي يطلق من محطة الإطلاق الأمريكية سبيس إكس، والقمر حق مين؟ حق السعودية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من العلوم والتقنية بالنمط الليلي اللي 93% منكم استانس عليه وخلاص بستمر عليه بإذن واحد أحد وأطور عليه أكثر. لما نتكلم على أول خبر، فالقمر الصناعي السعودي عربسات 6A تم إطلاقه من منصة إطلاق الأقمار الصناعية اللي هي السبيس إكس. سبيس إكس موجودة في الولايات المتحدة الأمريكية، وأطلقت الصاروخ بشكل سليم إلى نفس المدار حقه. وسبيس إكس هذه أول مرة يسووا عملية إطلاق صواريخ مع الصواريخ اللي ترجع، أو نقدر نقول قاذفات الصواريخ اللي ترجع. الهدف إنه 3 صواريخ أساسية، 2 منها هي التوربيدات الأساسية اللي بتطلق الصاروخ إلى المدار حقه، هذول أقلعوا ورجعوا هبطوا بشكل سليم. وهذه لأول مرة يتم تطبيقها بشكل تجاري، والشكل التجاري كان أكيد بالاتفاق مع عربسات على اساس انه القمر السعودي يطلع وراح المدار والامور طيبه. والقمر لازم اوضح انه مخصص للاتصالات ايضا، فشيء جدا يحمس. صار في 16 قمر سعودي. تطبيق حصيل يحصل على أول تمويل استثماري من رياض تقنية وبعض الشركاء حقينهم. وش الهدف من هذا التمويل؟ أنهم يوسعوا أعمالهم وبالتأكيد ينتشروا أكثر. طيب التطبيقات ورياديي الأعمال ليش يستانسوا على التمويل الاستثماري لما يجيهم، بالذات لما يكون الجولة الأولى؟ الجولة الأولى أنك تحصل عليها من استثمار مالي، يعني أنه أنت قابلية النجاح كبيرة. أنت سويت تطبيق أو سويت خدمة جدا رايقة وممتازة وقدرت تثبتها على أرض الواقع، وأيضا قدرت تثبت فيها البزنس موديل، المدى حق نفس الأعمال حقت كيف تقدر تكبر وتستثمر فيها أكثر. فهنا يجوا المستثمرين ويستثمروا فيها بشكل جدا كبير، وهذا الشيء اللي نقدر نبارك له حصيل، إنه بإذن الله أنتم على خطى جميلة جدا زي كثير من الاستثمارات اللي طلعت عندنا في المملكة العربية السعودية. تذكروا المنتدى اللي تكلمت عليه الحلقة الماضية، المنتدى السعودي المصري للاقتصاد الرقمي؟ صارت أول اتفاقية وتم توقيعها بين ثقة من المملكة العربية السعودية وبين IPG تيليكوم في مصر. هذول الحين اثنين وقعوا اتفاقية الشراكة، بحيث انه نفس الخبرات والاشياء اللي سوتها الثقة تجربتها يتم نقلها لمصر. فالاخوان في مصر بيجيكم اشياء جدا رايقة. لو تكلمنا زي على معروف، منصة معروف واعتماد، والاشياء الاخرى اللي سوتها الثقة عندنا، شيء جدا رائع لنقل هذه الخبرات لمصر. وباذن الله اشياء اكثر واكثر حنشوفها من التعاون الكبير الضخم اللي حيكون بين المملكة العربية السعودية ومصر، شيء يثلج الصدر. تعاون لأول مرة حيكون بين ناسا وسبيس إكس لتوليد تجربة مختلفة تماما، إنهم يسووا صاروخ. الهدف من هذا الصاروخ إنه يروح ويضرب أي جسم جاي لكوكب الأرض، زي هالة، زي مذنب، شيء جاي للأرض، لا بيسووا هالصاروخ الخاص بحيث أنهم يضربوا هذا المذنب ويبعدوه عن نفس الكرة الأرضية. تجربة يمكن تحسها طالعة من أفلام الأمريكية وأفلام الأكشن، ولكن شيء واقعي وصاير. وقاعدة التجارب هذه تصير بين نفس سبيس إكس وبين ناسا، بحيث أنه الأخطار حقت الأسترويدز اللي يمكن تجي لكوكب الأرض يحاولوا يتجنبوها بتجربة تكون جاهزة. بيصير عندنا صواريخ موجودة في قواعد في كوكب الأرض، وهذه الصواريخ إذا شفنا مخافة من نفس أسترويد جاي على طول يطلعوا له صاروخ يبعدوا عن كوكب الأرض. هذا كله عشان يحموا نفسهم، أو كلنا نحمي نفسنا. وننتقل أيضا لأكبر طائرة في العالم تقلع وتهبط بسلام. الطائرة لو تشوفوها الحجم حق الوينج حقها يتعدى 160 قدم، شيء جدا ضخم. ولما نتكلم على نفس المركبتين الأساسيات اللي موجودة فيها، كل واحد فيهم في قمرة قيادة. طلعت نفس الطيارة سوت أول مهمة إقلاع، وبعدين سوت الهبوط حقها وبسلام. ما طولت كثير خلال الرحلة، ولكن كانت جدا ناجحة. والهدف الأساسي نقل الحمولات والمساندة في إطلاق الصواريخ. برضو نروح للساتلايتات والأقمار الصناعية، فإن الطيارة هذه نفسها تقلع، تروح الطيارة تقرب على نفس الغلاف الجوي، يقلع منها صاروخ، يروح ويطير هذا الصاروخ. يتحمل، هي أصلا تتحمل إلى وزن 500,000 رطل، شيء جدا كبير. بعدين ترجع وتهبط في الأرض بسلام وكل شيء. يعني هذه التجارب زي سبيس إكس، وهذه التجارب كلها على أساس أنه نشوف الكوكب والمجرة أكثر، وعودة للكوكب
كوكب المجرة. لو رحت للحلقة الماضية سألتكم عن نفس الثقب الأسود، ودكم نسوي محتوى عنه ولا لا؟ بالتأكيد حنسوي محتوى لأنه أكثركم طلب. نعم نحتاج أكيد معلومات عن هذا الثقب الأسود اللي هو البلاك هول. فالثقب الأسود قاعد يصير عليه أشياء كثيرة اجتماعية بنشملها في الحلقة وقاعدة الحين أتابعها، منها أنه نفس العالمة اللي ساعدت في البيانات وفي جمع البيتا بايتس من البيانات قاعد يجيها كثير انتقاد في وسائل التواصل الاجتماعي. ليش؟ لأنه هي عضو من فريق كامل، الفريق فيه 100 عالم اشتركوا في هذه المهمة لرؤية نفس الثقب الأسود، اللي صار أنه هي أخذت كل تسليط الضوء، صارت هي طلعت في الإعلام أنه هي الشيء الأساسي وهي اللي كانت محور الخبر رايح وجاي من بعض جهات الأخبار، فبالتالي الناس مو مبسوطين. بنجيب لكم هي أول واحدة سوت بوست، ولكن كان في نقدر نقول الإعلام التقليدي اللي هو طلع بمؤتمر صحفي وأعلن الصورة، بعدين هي طلعت في البوست، فكانها هي طلعت في البوست الناس يمكن ربطت الخبر معاها، ولكن في 100 عالم وعالمة اشتركوا في مهمة إظهار الثقب الأسود الأول. وعلى فكرة مو هذا أول ثقب لقوه، هم لقوا ثقب ثاني ولكن صغير جدا، وهذا الثقب الثاني الصغير أقرب لنا من هذا البعيد ملايين ضوئية. المحتوى قادم بإذن واحد أحد. في النيبال خلاص منعوا لعبة ببجي، وأيضا توجه في منع الألعاب اللي فيها مضامير حرب غير معلنة. كيف يعني؟ يعني لو انت قاعد اللعبة هذه فقط انت تسوي مضمار حرب وقاعد تحارب فيه وتلعب RPG، العاب RPG عليه، هذا شيء غير مستحسن بالنسبة لهم. اما انك تلعب احداث الحرب العالمية الاولى الثانية الثالثة، تسوي اشياء زي كذا ممتاز. تسوي حاجة مدروسة ومعروفة بدون ما الناس تحاول تأذي بعض خلال اللعبة وانهم يقعدوا ينافسوا البعض منافسة شرسة، هذا الشيء اللي قاد الى هذا الحكم في النيبال. وايضا في الهند تم اخذ اجراءات مشابهة على نفس لعبة ببجي، وواضح ان اللعبة قاعد يجيها زخم جدا سيء. فهنا اتكلم على سؤالين، راح يكونوا سؤالين مختلفين شوي. فاول شيء ودكم نسوي محتوى عن اكسسوارات واشياء تساند في ببجي، عارف شيء صعب ولكن شو نسوي. الشيء الثاني، هل ودكم محتوى ايضا يساند ويساعد في التقليل من استخدام لعبة ببجي؟ مرة مهتم اشوف التصويت. شركة والت ديزني تتجه لإطلاق المنصة الخاصة حقتها في المحتوى وتنافس نتفليكس بشكل جدا كبير. ولا اللي كانوا مركزين على محتوى نتفليكس في آخر السنة لاحظوا أنه كان في أنواع من المحتوى تنسحب شوي شوي من هذه المنصة. نوفمبر هو التاريخ المتوقع لإصدار نفس خدمة ديزني بلس. ديزني بلس حيكون عليها مجموعة ضخمة من مكتبة ديزني، من أفلام من مسلسلات، وأيضا بالتعاون مع شركات أخرى صارت تملكها ديزني زي مثلا مارفل، زي فوكس، وبعض المحتوى حق فوكس زي سيمبسونز وما سيمبسونز. فهنا منافسة جدا ضخمة على بث المحتوى. وسبحان الله نرجع لأيام زمان كنا نجمع فيديوهات وما فيديوهات، أو أشرطة فيديو ما أشرطة فيديو، بعدين انتقلنا لتجميع السيديات. الحين تتكلم على خدمات البث هذه فقط تحتاج انترنت. انت عندك اشتراك شهري بسيط يساوي قيمة شريط واحد من الأشرطة اللي كانت عندنا زمان، وهذا البث كفيل بأنه يعطاك محتوى، مكتبة ضخمة مئات الفيديوهات تقدر تشوفها طول الوقت. هذه الخدمة اللي بتطلع من نوفمبر متوقع أيضا انتشارها عالميا مع الوقت، يبدأوا يتيحوها في دول أكثر وأكثر، وأكيد تجينا في الشرق الأوسط. اختصارا للقصة، واحد وواحدة قاعدين يمشوا في السيارة، خلص الوقود فخلاص طفت السيارة، فيحتاجوا يعبوا بنزين. كان في واحد مشرد، المشرد معاه $20 المساكين، فراح وقال أنا خذوا ال20 حقتي، ما أبغى أكل، ولكن أنتوا أهم شيء أنكم ما تضيعوا، عبوا بنزين وضبطوا أموركم. نفس الاثنين الواحد والوحدة تفاجأوا وانبهروا بالعمل الإنساني حق الإنسان المشرد، فسووا له على الإنترنت شيء اسمه جو فاند مي، سووا له زي حملة خيرية لجمع الأموال، جمعوا فيها $400,000 لهذا الهوملس المسكين. وبعد ما صارت القصة هذه وبعد ما جمعوا الفلوس، جاه المسكين رفع عليهم قضية، أنتوا أخذتوا الفلوس وصرفتوها، خير إيش المسخرة ذي؟ أنا المفروض فلوس تعطوني إياها. انكشفت القضية أكثر وبان إنه كل الموضوع لعبة. هو وهي لا تعطلت سيارتهم، وهو ما كان إلا مدمن مخدرات وحالته حالة، بنوا القصة مع بعض وهم تحت الحكم. تم إصدار الحكم على هذا الهوملس ب5 سنوات من الأعمال اللي يسموها زي الليبر، ما ليبر، الأعمال المجتمعية، يروح يقعد يخدم ويساعد عند الناس لمدة 5 سنوات. الزوج والزوجة إلى الحين نستنى الحكم الأخير عليهم. الأموال كلها انصرفت على إجازات وسيارات، أجار سيارات وخرابيط، يعني ما حد استفاد من شيء. اللي نستنتجه من القصة غير الدقيقتين اللي ضاعت من حياتكم الحين، إنه
أي شيء تشوف فيه عواطف كثيرة على الإنترنت، ومن هذه العواطف يحاولوا يجنوا أموال أو يخلوك تدفع أموال، لا تروح معاها. شوف الحقائق والأرقام والمصداقية وبعدين أعطي فلوس زي ما تبي. الخبر الأخير عن جوليان أساند. جوليان أساند اللي عنده ويكيليكس، اللي أخبار والوثائق الكثيرة اللي هو حصل عليها من خلال الاختراقات وما الاختراقات اللي قام فيها والمنصب اللي كان يشتغل فيه. الآدمي هذا من 7 سنوات هرب وأخذ هذه المعلومات وفتح موقع اسمه ويكيليكس، وصار يطلع الأسرار حقت أمريكا وحقت بعض الدول، وهذا الأمر اللي سواه أكيد عرضوا للمخاطر، فأخذ لجوء عند مين؟ بالإكوادور. قالوا تعال عندنا لجوء، وقعد وعاش في السفارة، كمل 7 سنوات إلين ما الحكومة نفسها حقت الإكوادور بالتعاون مع الحكومة البريطانية اللي فيها سفارة الإكوادور قال لهم يا جماعة فكوني من ذا، صار له 5-6 سنين قاعد عندي، تعالوا شيلوه. دخلت الحكومة نفسها وقبضت عليه داخل سفارة الإكوادور، والحين هو يواجه الترحيل للولايات المتحدة الأمريكية بحيث أنه يخضع إلى القانون وينقال له ليش سربته، ليش عملت كذا بالوثائق، ويحاكم محاكمة كاملة. الآدمي ما كان عنده خبر أبدا أنه حق الإكوادور يسوي فيه كذا أو أن السفارة الإكوادورية تسوي فيه كذا. فهنا نحتاج منكم تعليقاتكم، وأنتوا إيش رأيكم؟ إيش السبب اللي حيخلي نفس السفارة تتجنب أو نقدر نقول توقف اللجوء حقه؟ هل تتوقعوا كان عندهم ضغوطات سياسية؟ أكيد أنه يعني أوكي ما يبغوا يتعاونوا مع أمريكا، أنتوا أعطونا هذا اللي عندكم سفارتكم، أو أنه ضغوطات معنوية. الآدمي قلق وهم نفسهم خايفين أنه أسرار وأشياء من عندهم تتسرب، أو الشيء الثالث خلاص كفي معليش 3 أيام نستضيفك، أوكي 7 سنين صعبة شوية يا جماعة. فأنتوا قولوا لنا وش رأيكم. ونهاية الحلقة كل حلقة لاحظتوا أنه مرت عليكم الحلقة بالكامل ولا خبر لأي جوال، ترى مو مقصود الأمر، ولكن يوم صورنا هذه الحلقة ما لقينا أخبار عن أجهزة مثيرة للاهتمام غير بعض التسريبات وما التسريبات، وقلنا نأجلها الحلقة قادمة. نهاية الحلقة كل حلقة، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.